هذه السحابة سبحان الله لا إله إلا الله، حصلتها في المزارع في بدع فارس، يعني ما بيني وبينها إلا 5 أمتار، الحين ترد على السيارة. هذه قدر إلهية سبحان الله، نزلت الأرض الحين، فأنا مستعجب صراحة. ممكن حد يصدق أو ما حد يصدق إنها سحابة، الحين طاحت في الأرض ونشبت في الشبك. هاي لا كيف هذا؟ تقسمت إلى أجزاء، الحين جزء طاح منها ودخل داخل المزارع. سحابة غريبة فاشتلت. فأنا اليوم صراحة مستغرب المنطقة هذه، أشياء غرايب فيها أشوفها. الحين طلعت فوق، هل تصدق يا أخي؟ لا إله إلا الله، مفطط شكل الإنسان. وقف هنا. الحين بصور هذا. الحين ما انزل بتصور انا حقها. شوف تعال جو التلفون هذا شوف. ها جود هذا شوف. جود ايوه. شوف هنا. ايوه سحابة نزلت من السماء. داخلها حفر عجيب. هذا طول شكرا يا رفيق، شكرا. عجائب الدنيا ما تاك في السماء، يا ريت انها واضح.